سبتة مليلية commerce الشواكرة ديال المغرب، OK. صحيح، اقتصاد. فهمتوا ولا مازال ما فهمتوش؟ Macron, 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 je t'aime Macron, je veux les papiers Macron. شكرا. يلا سمير، السلام عليكم، شكرا. شكرا شكرا. Peut-on rentrer au Maroc avec une simple carte d'identité؟ Regardez. Un passeport biométrique en cours de validité de وراكم تجيبوا هادو الناس المعارضين باش تدعموهم باش يضربوا في الجزائر، ما قدرتوش. 10. طبعتوا مع اسرائيل وما حشمتوش وراكم تهضروا. وصلت 10، دوكا نروح عند الشاي parce que هو اللي عنده كيفاش يجاوبك، والدكتور ثاني. بصح نروح عند الشاي دوكا. اولا غادي نرد على المغالطات ديالو، المغالطات ديالو وحده بوحده. اول حاجه الحروب. عندك 3 minutes على السريعه. الحروب هي الحروب، وادي اللبن، الزلاقه، وادي المخازن. عرفتي نجبد لك الحروب اللي درنا، انتم راه درتو غير ثورة و340 الف واحد اللي ماتت وما بغاتوش. بوتفليقه اعترض على جاك شيراك وعلى بنجامان ستورا باش يفتحوا الارشيف العسكري، لان 340 الف واحد هي اللي ماتت، ماشي مليون ونص، هذيك الاكذوبه ديال جمال عبد الناصر. ثاني حاجه، انا غادي نوريك، ها انت شوف، انتم usine ديال الصابون ما عندكمش. ها هو الدليل، سمع سمع من هذه M6 française. Là-bas. Vous savez, pour avoir une savonnette là-bas, il n'y en a pas. Il n'y en avait pas. Et ben, une savonnette, c'est leur supplice. Ça, le savon de Paris, et c'est autre chose. Parce qu'il n'y avait pas là-bas. Le savon fait aussi office de parfum. Exactement. Attention. Le savon fait office de parfum. انتم usine ديال الصابون ما عندكش. عرفتي تضرب في جوجل صابون المنجل 1649، أسس 1649، صابون الكف 1846، السكر كنا كنصدروه في 980. سير اخويا تدير غير usine ديال الصابون باش تغسل كراعيك وتغسل طرافك، et après tu viens discuter avec l'empire marocain chérifien. دير غير une société de savon déjà pour commencer, rien pour que tu te laves déjà. غير un usine de savon. Après, viens discuter de سبتة مليلية. Tout, غادي يكون عندك le poids géostratégique. انا غادي شوف، انا غادي نوريك كتاب بلا انت مقاطعه يحكمها le ministre de l'Intérieur français. Regarde، حنا راه ماشي نخرطو. كبر لي الصوره، كبر. دقيقة شيء. ها هو شفتي، ها هو شفتي. Regarde, regarde كيفاش نتوما، je vais te montrer اشنو مكتوب. قرا. الوقت تاعك كمل، الوقت تاعك كمل. قرا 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 قرا، شتي، قرا قرا قرا، شتي، قرا ماكرون، شتي شتي. Regarde la photo, tu le vois؟ Regarde, regarde, hop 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 hop، Algérie française. يلا تحياتي لمن شرشم حياتي. جيب لي كتاب، جيب لي الوثيقة وهضر، مرحبا بك، ما تبقاش تخرط. شكرا الشاي، شكرا الشاي عزيزي، الشاي دائما بالوثيقه والفيديو. شوف عزيزي ساره، bonjour ma chère ساره، bonjour. دوكا نروحوا عند اللي مازال كاع ما هضرش، هي la vie en rose. نشوفوا ما هي الكلمة اللي عندك. عندك 3 minutes، la vie en rose. افتحي المايك تاعك s'il te plaît. La vie en rose. Ah, j'arrive pas. السلام عليكم. نعم، bonjour. صباح الخير. صباح الخير، عندك 3 دقائق، ها. ابدا. كتسمعني ولا لا؟ كتسمعني؟ نسمع نسمع. Ouais. اول حاجة شكرا خي سمير. Ça fait longtemps انا que j'ai pas monté en live parce que je n'apprécie plus TikTok. Je trouve كاين غير les hypocrites والكذوب والهضره الخاويه، blabla على والو. هاد الاخ اللي كيقول باللي حنا في المغرب، انا نهضر بصفتي على انا مغربية لاني كنجي نغير على بلادي، وانا مادام اي واحد كيمس بالشرف ديال المغربيات الا من حقي نتكلم. بس كيقول عندنا ال bordel في مراكش، ما عندكمش نتوما les bordels في l'Algérie؟ ما عندكمش في وهران؟ ما عندكمش partout؟ شوف، انا ما نمسش في الاعراض، ولكن الا جينا نشوفوا واحد النسبة ديال اكبر نسبه فيها في الدول ديال العربية والمستعربين، لان حنا ماشي عرب، حنا مستعربين، اكثر دول فيها، ما نهضرش عليهم على اخواتنا الالوان، عندكم نتوما. يعني ما تجيش تطعن في الاعراض ديالنا حنا المغربيات بصفة نظام مغربيات، لانك شفتي مراكش. قال لك الانسان ابن بيئته، يعني انت لا فايت لك كتشوف غير مراكش لانك كتقلب غير على مراكش شنو فيها. مراكش ما فيهاش غير الفاسد، راه فيها الناس اللي نقيين ورقه منك ومني. ومراكش نزيدك، مراكش كتسمى يعني هذيك مدينة عالميه، ماشي اللي كيفسدوا فيها كلهم مغاربه. وثاني حاجه، فاش تقول كيجيو يخدموا عندكم les Marocains، كيجيو يخدموا عندكم لان داكشي ما عندكمش نتوما، صناعة تقليدية ما عندكمش. يعني حنا كنجيو نديروا لكم الصناعة ديال بلادنا، اللي انا لو كان عليا الدولة خصهم تمنعوا ما يبقاوش يمشيو هذوك الخماج اللي عندكم بصفة عامه، هذوك المغاربة كلهم اللي كيمشيو يعطيوكم القبص ديالنا ويديروا لكم الصناعة التقليدية ديالنا باش نتوما تبقاو تقولوا من بعد ديالكم ديالكم. انا لو كان عليا نمنعهم. C'est bon، هادشي اللي عندي ما نقول. والشيء الاخر تبارك الله عليكم وصباحكم مبروك. ملي تبقاو تهضروا ما تبقاوش تطعنوا في الاعراض، هضروا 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 في السياسه، الاعراض خليوها عليكم، راه بزاف. راه حنا راه la haine اللي عندكم vers المغرب ما عندكمش vers la France. ملي نسمع انا كدايرين des lives كيقولوا ليدا مغربية ديوتي وليدا فرنسية اللي عيات ما يقتلوا فيكم، هادوك ما كتشوفتوهمش، هادوك ماشي ديوتي ها؟ اولا ليدا مغربية كيولي ديوتي parce que راه هو دي مغربيه. وسبحان الله، لا ما عرفناكم نتوما واش نتعاملوا معكم على اساس مسلمين، على اساس يهود، على اساس من غير الديانه. حنا انا الديانة نخليوها à part، المعامله بالانسانيه. واش كتعرفوا ولا ما كتعرفولاش؟ الوقت الوقت اخويا. شنو صبر صبر، الوقت الوقت الوقت، مالك تكالما نتايا. الوقت كتهضر على سبته ومليليه، سبته ومليليه ما راهيش تعمرت البارح. ولو كان نتوما كدوله تبعدوا بالمشاكل الشخصية ديالنا ديال بلادنا، حنا ديك الساعة يولي عندنا الوقت مع سبته ومليليه، ما عندناش الوقت ليلا ماشي deux petites villes. حنا غنخليو la moitié في البلاد باش نتوما نبقاو حنا نمشيو نهضروا على سبته ومليليه، وماشي شغلكم في سبته ومليليه. ومشكل بيننا وبين اسبانيا ما كاينش la haine بيننا وبينهم، واخا كاينه des problèmes بيننا وبينهم ما كاينش la haine. Mais نتوما vous êtes très haine، vous avez que ça، la haine، la haine، la haine، la haine، et c'est trop. السلام عليكم. ما عندوش مشكل. ميرسي. شكرا شكرا عزيزتي. باش نطلع واحد اخرين ثانيك، دوكا نروحوا لواحد جزائري لان دوك تكلموا زوج مغاربه. خلونا من سبته وملية وخلونا من الدعارة ومن الخبز ومن الزيتي، خلونا من هذه. اعطيني فكرة يا رب، انا حاب نعرف. سمير عافاك يجاوبوني على l'Algérie française اخويا. عافاك انا بغيت الجواب. نعرف علاش الشعب الجزائري ما يحبش يعترف ويقول لنفسه انا مازلني مستعمر. علاش؟ ما هو العيب؟ اين هو العيب؟ قول انا جاوبك سمير؟ يحكموني ابناء فرنسا. هاي عندك 3 دقائق سفيان، هيا. اه يا صحيت، قال لك فرنسا مازالت مستعمرة الجزائر، ما ماشي مشكل. غادي نروحوا الشريك الاول للجزائر هي كاين الصين، من بعد روسيا، من بعد تركيا، من بعد فرنسا. الشركات الفرنسية اللي في الجزائر عندنا توتال، هذا مكان. غادي نروحوا للمغرب، الشركات الفرنسية عندنا TGV واحد، عندنا دانون، عندنا توتال. شرينا ولدي، لا تمرر المغالطات. ها ما تقاطعنيش. لا ما تمررش المغالطات، TGV خلصنا. خليه يهضر سمير، راه يقاطع فيه، عطية الوقت جديد. لا هذه مغالطه. 46 يا 46، انت دوك نهبطك parce que حليت deux fois ولا trois fois ال mic. انا على بالي واش راني ندير، انا ماشي في عمري عامين ولا بديت البارح ندير les lives. سمير هو راه يقاطع فيا خويا. دقيقة يا سفيان دقيقه، انا نعرف كيفاش نسير ال live تاعي. بصح خويا ما تخليش يقاطعني. دقيقة صاحبي، ماشي كل دقيقة تقول لي ها. انا على بالي بكل شيء. شاي من فضلك خليه يكمل les 3 minutes تاعو، marquer المغالطات هذه ومن بعد. هذه هي مليحه، خليه marquer من بعد يجاوبني. او رايح يعطيه الدق، غير ما تخافش، روح كمل. TGV تاع الرباط، الدولة الفرنسية تسال فيه 80%، 20% للنظام لا، 17% للنظام المغربي، 2% للوزارة تاع الضرائب للمغرب، 2% يروحوا للدولة المغربية و18% للملك و80% لفرنسا. عندنا رونو، شركة رونو تأخذ 75% من سيارات في المغرب، المغرب غير يخدم ويصدر. عندنا دانون شركة فرنسية، عندنا assurance اكسا فرنسيه، عندنا Crédit Mutuel فرنسيه. حتى الاورو يتمشى في المغرب، تقدر تتمشى بالاورو normal، زعما ماشي مشكل. الجزائر عندنا كلش جزائري، ال train جزائري، les métros تاع الجزائر، كلش جزائري. نروح انا من الجزائري، نروح من تلمسان لتبسه ومن تيزي وزو لتمنراست بالبطاقه تعريف جزائريه، هو يدخل للبحر. ما يقدش يعوم. كاين واحد الجزيرة سموها جزيرة ليلى. حنا في بلعباس نروحوا نعوموا في رجقون، نروحوا نعوموا هنا، راك فاهمني؟ هو ما يقدش، عنده corde ديالها، حبيله هكا اللي يربطوا بها الكبش، ما يقدش يفوتها هذيك. ونزيدك حاجة واحدة اخرى، على بالك باللي الملك المغربي عنده جنسية فرنسيه، امه تسكن في فرنسا، في باريس، تسكن جارتي ام الملك، على بالك؟ ونزيدك حاجه، الفرنسي يدخل الى المغرب ببطاقه التعريف، والمغربي لا يستطيع الدخول الى فرنسا، عنده لقلة فيزا ويقارع 3 اشهر باش يدخل الى فرنسا. OK، finito finito finito، الوقت. اه ميرسي، صح. شكرا. دوك يروح الدكتور، تفضل الدكتور. انا قبل ما ندخل في الكلام، ما نتسلسل في الكلام، بغيت غنقول خوتي العزاز. الملك عنده جنسية فرنسيه، الملك. واشري واشري وا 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 الزبل. شوف دقيقة الدكتور، شوف اللي يزيد يحب يحل الميكرو وواحد يهدر. اختك شي زبل اختك. اهبط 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 عزيزي، اهبط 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 اهبط. اللي يزيد يحل الميكرو واحد يهدر يهبط direct، واللي يطيح ما يزيدش كاع يطلع عندي، واللي يطيح له الدكتور جبارة عنده 10 سنين bloque. شوف اخوتي، راه غير ما عندوش التلفازه. القنطرة. واخا هو في فرنسا، راه مسكين راه كينعس غير تحت القنطره، راه ما عندوش تلفازه باش يتفرج في الخطاب ديال الملك. اما راه دكتور جبار، الا سمحتي لي تفاعلا معك، الا عطفتي دكتور جبار، الا سمحتي لي، ها هي من Arte، ها هي من Arte: les plages نتاع الجزائر interdites aux juifs و musulmans. ها هي. الثاني تقول لي جزيرة مريم، انت 132 عام ما كنتيش تقدر تعوم في البحر، دايرين لك des plaques على البحر. ها هو كاين الفيلم l'Algérie sous l'époque de Vichy، ها هي في Arte il y a 12 jours. انت البحر حتى ل 1962 ما كنتيش كتقدر تعوم في البحر، interdit aux juifs و musulmans، وتجي انت تقول لي جزيرة ليلى. هذه وحده. المغالطة الثانية انه ال TGV حنا خلصناه بفلوسنا، بدراهمنا، وحنا عندنا ال TGV. انت اقصى سرعة ال train عندك 120 كيلومتر في الساعه، باش تمشي من وهران للجزائر خصك دير 3 ايام و6 سوايع باش يلاه توصل. من جهه اخرى واحد المسالة اخرى، قال واحد المغالطة اخرى ديال دانون. حنا راه ما عندناش غير دانون، راه عندنا تقريبا شي 14 شركة متخصصه، منها حليب الجوده، منها حليب سوس، منها مراكش، منها جبال، منها راه عطى الله سميتو. OK، انا غادي نهبط كاع اخويا. شكرا. خويا الشيء. يبقى شيء، يبقى يبقى. انا راه كاع بدات المداخلة ديالي، خويا الشيء قاطعني. ما يلاه قلت لي يلا السيد ما كانش عنده التلفازه مسكين وما عندوش الانترنت، عنده الانترنت غير في تيك توك، هو ما ندوش عليه. تقلقوش، داك الشيء اللي قالوا كاع ما يقلقكم. Alors انا غادي نجي نهضر معاه بالمعطيات. سوناتراك مسجله بال siret وال sirène، بال siret وال sirène. Le siret et le sirène، ce sont des identifiants français. هذه سوناتراك اللي عنده هو. سونالغاز مسجله بال siret وال sirène. والمشكل تصور ان عندها un identifiant français و le siège ديالها في Alger. هنا تفهم. انا نعطيك اكثر من هذه. Le mois dernier، الشهر اللي فات، وكالة الانباء ديالك قالت صادرات الغاز الطبيعي الى فرنسا بلغت 90%. وبغيتي نوريها لك، نطلبها ونوريها لك. انا ما عليا غنبين لك الحقيقة باش تكون عارف راسك ولدي. ملي كتهضر على البطاقة الوطنية باش تعرف راسك ما قاريش وما عمرك شتي قريتي شي كتاب ولا قريتي قانون الدولي. ما يمكنلكش تخرج من الحدود ديال اي بلاد ما عدا الا كان اتحاد بحال امريكا، les États-Unis، او الاتحاد الاوروبي. ما يمكنلكش تخرج بدون جواز سفر. باش تعرف اولدي، انت مازال خاصك ال formatage، مازال خاصك تعاود من جديد، ال recyclage. اما بالنسبة لفرنسا، انا غادي نردك غير القرار 305 ديال مجلس الامة الفرنسي الذي امر الجيش الجزائري باش يتموقع قباله المغرب ب 50%. ولكن انا من هذا التقرير هذا ولا هذا القرار اللي خرج من البرلمان الفرنسي ما تيهمنيش. انا غنعطيك غير وحده. لو كنتي شيكور كما كتقول، لو حررتي غير الماء اللي تحت الصحراء ديال la nappe albienne، هذاك الماء حر ولا قدرتي. ما تقدر لا تستخرج ولا لا تسقي به. لا حتى شي حاجة، تموت بالعطش وما تقدرش تجبدو. دكتور شكرا. قطع عليكم الماء في جميع المدن، والله ما تقدر تجبدو. Merci merci الدكتور merci. الاخوان ال partage راه signal، كاين signal راه 100 في الساعه، يا محاينك دير ال partage وتكباس، راه قتلونا ب signal. دوكا نشوفوا سكوربيون، نشوفوا الراي الجزائري واش يقول سكوربيون. السلام عليكم، كي راكم؟ سلام عليكم، رانا ملاح، انت؟ الحمد لله، ما زلت راني ضربوا لي ال compte، راني بدلت ال compte، راني نهضر معاك. ما قلت لي وعدتني باش دير على المروك. سكوربيون تاع الاسياد، non؟ Oui, exactement. ما عرفتكش، انا ما عرفتك. واه. المهم. قلت لي نديرو كاش نهار على المغرب، ما قلت لي ما درتش live. صح، ما بنتش انت، انا حليت ال live وانت ما بنت. على المغرب. ايه، على المغرب ايه. انت ما معليش. باش كنت خدام بالك ولا ما لا بالك. بالك والله ما je t'ai pas vu، je t'ai pas vu. De toute façon, y a pas de souci. وجاي نهار، وجاي نهار، ولكن دوكا عندك 3 دقائق عزيزي، قول لنا الكلام هذا اللي قالوا الجزائري مقبل، هذيك تاع المغربي ما عنده، احنا عندنا les entreprises تاوعنا، المترو تاع الجزائر، ال TGV تاع الجزائر، والمروك ما عنده والو. هل هذا كلام صحيح ولا؟ شوف سمير، comment tu veux la comparaison؟ كيفاش تحب la comparaison هي تندار؟ لخاطر شوف، انا je déteste les gens اللي يقول لك عندي بيان. انايا السيد يجيب لك كتاب يقول لك Algérie française. يا صاحبي، انا هدر معايا مور 62، من قبل 62 l'Algérie كانت مستعمره. شكون؟ Personne ne nie. اقلع علينا دي la photo. صح اخويا، من فضلك الياس، سمير، قولوا اقلع علينا هذه la photo. سكوربيو، دقيقة دقيقة. شوف الصور هذه، يعني ماهوش شتم ولا سب، هذه الصور توري الحقيقة تاع المسكين تاع الزوالي، احنا رانا نعاونوا في الزوالي. انني نهدر ماهوش تاوعك سمير. لا لا، ولكن انا كقبائلي نحب نفضح النظام الجزائري، هذو صحاب. معليش، لا justice. النظام، شوف عزيزي، انا باغي نفضح النظام، مانيش باغي نضحك على الناس. كاين فرق كبير بين الفضح، انا المستوى تاعي عالي بزاف انا باش نضحك على الناس، انا مانيش غبي. ايه معليش، وانا je suis là pour défendre ma patrie. حتى défendre الحق، ماشي زعما تقول له زعما. على الحق ايه. بصح. ايه، واش هو سمير، واك حبني نكذب عليك؟ لا لا، مانيش حابك تكذب، ولكن الصورة اللي توري الحقيقة ما لازمش تنحيها لان Y a partout dans le monde هذا كاين. المغرب انا نعطيك des centaines de الاخر سمير. صوره، ولا حبيت تدير صوره دير صوره، من حقك. لا مانيش لا، دروك اسمح لي سمير، دروك est-ce que la chaîne على الغاز اللي في الشتاء كاين غير في الجزائر ولا في المغرب فين كاين؟ انت شا كنت تقول سمير؟ Au Maroc, on n'a pas de gaz. Au Maroc, on n'a pas de gaz. لا لا لا. انت سكتي دروك انت واش الاخر. لا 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 عزيزي، واحد ما يقاطع، واحد ما يقاطع. انا راه معايا دوكا في 3 دقائق هادو، انا نقول لك دقيقه، ما تقارنش روحك مع المغرب، ما عندهمش الغاز. فين نقارن روحي مع من الياس؟ المغرب ما عندوش الغاز، يعني معليش. مع قطر، مع قطر. Non non non. Mais c'est pas possible. هذه شكون هذه اللي تهدر هذه؟ دقيقة دقيقه، سوزون من اه واه. Il faut respecter les règles du live, s'il te plaît. شوف، المغربي كي يروح يجيب البوطه تاع Aucune discipline اصاحبي، اسمح لي ما نهضر. من هذيك، خلينا دوك. شوف، المغربي كي يروح يجيب البوطه تاع الغاز معليش، بلادو ما عندهاش الغاز، بصح الجزائري راهي عيب صاحبي. Oui. إيه. شحال يا سمير، سمير انت comment justifier الجزائر انا dans les montagnes؟ Est-ce que tu penses باللي في تيزي وزو، بلادك في تيزي وزو، لا التضاريس تاع تيزي وزو، انا ناخذ انا ب la Sonelgaz، التضاريس تاع Sonelgaz pour passer le tuyau تاع الغاز، على بالك وشحال combien ça coûte؟ قول لي sincèrement, il faut être juste et correct. دقيقة دقيقه، ça coûte très cher، بصح l'Algérie عندها الدراهم. واه، je dis pas le contraire. شحال راهي مدومينيا الاخر الغاز، les combien الاخر le gaz de ville؟ اه. شحال راه في الجزائر؟ شحال؟ قول لي. على باليش، انا مانيش عايش في الجزائر. اه يا شتا سمير خويا، il faut dire معليش سمير، انا معليش معليش، واش هو المشكل دروك؟ انا المشكل اللي راك باغي تحب تفهمه، بصح il faut accepter l'idée الاخر juste. واش كاين؟ كي نقول لك كاين كاين، il faut me croire. كي نقول لك ما كاينش ما كاينش. انا je suis pas là pour mentir على الاخر. لا لا، non non، زعما الصوالح اللي كاين ولا ما كاينش، انا على بالي en tout cas كيفاش راهي الحالة في الجزائر، على بالي. بصح دوكا زعما باش نعطيك انا ال prix تاع الغاز، ما على باليش تاع الغاز، mais على بالي واش كاين في الجزائر. الجزائر على بالي باللي الزوالي مسكين راه يموت، ولا السراق هو اللي راه عايش. السراق هذه الناس كاع تعرفها، كاع الناس تعرفها باللي السراق يا سمير. عايشين. يا سمير، انا je t'oriente، انا ما نكذبش عليك. شوف خنوش واش قابض الاخر l'essence وقابض le gasoil وقابض كذا. والله العظيم، اسمع، الجزائر c'est le quatrième pays في le monde le moins cher litre d'essence ولا de mazout après la السعودية وقطر والامارات. On est le quatrième. Voilà, merci. Voilà, merci. Mais شكون هذه الاخرى هذه اللي دقيقة دقيقه. المهم على كل حال سكوربيون، donc خلاص الدقائق تاعك، من بعد نزيد نعطيك. على كل حال ميرسي. شكرا. هيا نستنى les 4، نستنى les 3 minutes. نعم، شكرا شكرا على المداخلة هذه. دركا نروحوا عند عزيز، هو اللي طلع الاول. شكرا الاخ سمير، شكرا للضيوف ديالك، ولد بلادي الدكتور جبارة، المستمعين. والله الا مع كامل الاسف، الجزائر بحال فنزويلا. فنزويلا اول احتياطي في العالم ديال الغاز والبترول، وكتمشي لفنزويلا كتلقى العملة طايحه، ما عندهمش علاقات دوليه، اقتصاد فاشل. يعني انا بغيت نسول الاخوة الجزائريين الا كانوا كيسمعونا، وين مشاو الدراهم ديال البترول؟ راه خصكم تكونوا اقوى دولة في افريقيا. راه الناتج الداخلي الخام ديالكم دابا 180 مليار دولار في السنه، المغرب يلاه 140. وكتجي تشوف المغرب اش دار 140، راه مفاجاة ديال القرن. شوف مدينة طنجه، شوف TGV، شوف. والاخ الكريم قبل هضر على دانون وشركه رونو، هذوك شركات عابرة للقارات. راه غتمشي لليابان تلقى شركة توتال، تلقى. راه باش يجيو عندك استثمار، الاخ الجزائري اللي تكلم قبل، خص يكون عندك مهندسين، تقنيين، اطر، خص تكون عندك بنيه تحتيه، خص يكون عندك مطارات، خص موانئ، خص مصداقية ديال النظام، خص المستثمرين يثيقوا فيك عاد يجيبوا لك الاستثمار. واش غنوضوا تستثمر بلادك من شركات كبيرة في العالم؟ راه الدول يعني بعدد الاصابع اللي هي كيمشيو لها استثمارات العملاقة في العالم. علاش؟ عندها مصداقية في العالم. راه المغرب عنده واحد الحظ، وعنده واحد الحظ كبير بزاف، والموقع استراتيجي والنظام الحاكم حتى هو مهم بزاف، هو اللي كيخلي هذه الاستثمارات كتجي. انا مع كامل الاسف، الاخوة الجزائريين، لا مجال للمقارنه مع المغرب، اقتصاديا، حتى عسكريا، ثقافيا، رياضيا، ثقافيا، لا مجال للمقارنه. انا كنظن الجزائر خص تغير السياسة ديالها، خص دير صفر مشاكل مع الجيران كما دارت اثيوبيا، كما كدير مصر. انا كنشوف النظام العسكري المصري صدق اذكى من النظام العسكري الجزائري. علاش مصر حلوا قناة السويس، وسعوها، داروا مدينة العلمين، مدينة جديدة على البحر المتوسط، داروا مدينة اداريه، داروا ضيعات فلاحية كبيرة في الصحراء. يعني مصر الخبراء الاقتصاديين كيتنبؤوا، كيقولوا مصر غتكون واحد القوة اقتصادية كبيرة في المستقبل. اين الجزائر من هذا؟ انا كنعتقد الجزائر مساكن غالطين، وما نتمناو لهم ان شاء الله يغيروا السياسة ديالهم. هي بلاد كبيرة فيها موارد، شعب طيب، ولكن هذا الغنان وهذا الغرور وهذا جنون العظمة هو اللي مخسر الجزائر. شكرا خويا سمير على الفرصه. شكرا عزيزي عزيز، شكرا. عزيز عنده دائما مداخلات موضوعية وجيدة جدا. دوك نشوفوا دلال، هذه جزائرية je crois ولا فلسطينية؟ دلال، دلال، هل أنت من غزة ولا؟ الإخوان عندنا signal، عندي signal بزاف، الإخوان عندي signal بزاف. انت درت لي ال mute؟ لا، السلام عليكم. لا، ما درت، انا ما درت لك. لا، درت لي ال mute وقلعت لي ستيلو. علاش قلعت لي ستيلو؟ ما درت والو صاحبي، او ما درت والو. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. درك انت انا نحي لك دوك ستيلو ونحي لك الاخر، نهبطك direct دوك. يا ودي روح روح طيح في امك. صح، انت قبايلي بايع بلادك، انت قبايلي بايع بلادك، انت كون جيت هذا هو المستعد، داير علم فلسطين. علاش ما تروحيش تجاهدي مع فلسطين؟ دايرة غير العالم وبلوندا، حتى بلوندا ما على باش زعما تحبيتي تقولي كي مارلين مونرو. كون جيت راجل ما ديرش. ديري روحك زعما شغل مارلين مونرو، علاش ما سمير. ديريش الحجاب؟ سمير. دقيقه. سمير. خليني نقول. روح للبلاد ودير ال live. الستيلو، انا اللي نحيت لها الستيلو، كانت كتسينيالي. سينيالي سينيالي وما نحيت لها والو. الاخوان، انا ما نحيت لها والو، ما على بالي شكون اللي دارها، وهي حابة تولي لي مارلين مونرو. روحي ديري النقاب صاحبي، داري على فلسطين من ومارلين مونرو منا، ما تمشيش، يعني لا تتقابل. تروحي انت بايع بلادك، بايع بلادك. شوفي ديري النقاب هذاك باش يبانوا غير عين ولا عين وحده. انت بايع بلادك. تحيا الجزائر وتحيا فلسطين. روحي لغزة، الجزائر ما فرنسية، الجزائر فرنسية، روحي لغزة. روحي مع كتائب العداس، ها هو صاحبك، ها هو هذا راه يديهم من فلسطين، ها هو في الصورة. تواصل معايا بالخاص باش نعطيك l'adresse باش اسمع يديك اسمع، روح لفلسطين. حرر سبته الزيت واللوبيا والحمص والروز وما كانش منها. روح حرر مليليا. تواصلي معايا بالخاص، غادي نعطيك الرقم ديال الهاتف ديال كتائب العداس ابو عديس الجزائري، روحي معاه لفلسطين، روحي معاه حري غزة. OK المغربي. شوفي دابا الموضوع ديالنا هو فلسطين، سيري بارك الله فيك، تواصلي معايا نعطيك الرقم ديال ابو عديس الجزائري وسيري تجاهدي معاه. يلا في الامان، تبقي على خير. جاية signal يا مارلين مونرو. يا scorpion علاش؟ لا لا، ما يديرش، ما يديرش signal، ما يديرش. scorpion ناس ملاح، انا نقول لك. علاش ندير علاش signaler؟ C'est mon tour يا سمير، ياك c'est mon tour؟ Oui، دوكا الشاي، دوكا الشاي. ولا سنة سنة، سوزان مازال ما هبرتش، عندك 3 minutes سوزان. OK شكرا. Alors tout d'abord بغيت نهضر على هادوك اللي كيقولوا السبته من مليليا. المغرب علاش خلات سبته مليليا؟ Parce que عندنا ريفيين، OK، قبايليين كما كتقولوا نتوما، قبايل ديال المغرب كيدخلوا في السبته ومليليا، كيديروا التجاره، كيخدموا. OK، حنا المغاربة الريفيين كيدخلوا ماشي مع passeport ولا فيزا ولا normal normal. الريفيين كيدخلوا السبتة مليليا باش يديروا التجارة، commerce، فهمتوا؟ Commerce، حلو ودنكم، commerce. سبتة مليليا commerce، الشواكرة ديال المغرب. OK. صحيح، اقتصاد. فهمتوا ولا مازال ما فهمتوش؟ C'est compris ou pas encore compris؟ سبتة مليليا ديال الريفيين، الروافة، oui، les Rifs، les Rifs خدامين في السبتة ومليليا تجارة. نعم. هادي حاجة وحدة. وملي كتقولوا هذيك الهضرة ديال والو، هذيك الهضرة ديال والو، aucun علاقة، حتى شي علاقة ديال هادوك les HOC، هادوك les HOC، oui، بوليزاريو، oui. شكرا. بوليزاريو. نعم. ها هو. OK، الصحراء مغربية، بغيتو ولا كرهتو، الصحراء مغربية من طنجه لقويره، بغيتو ولا كرهتو، c'est comme ça، oui. وهادو هادو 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 القبايل، هادو قبايل، oui، هادو vrais Algériens، القبايل هما les vrais Algériens، OK. Vrai شمال افريقيا، حنا l'Algérie c'est pas nous، l'Algérie c'est française. دقيقه. Non, je parle des قبايل. Je parle pas de l'Algérie, je parle de قبايل. C'est eux la puissance. القبايل, c'est eux la puissance. Oui, بغيتو ولا كرهتو، c'est comme ça. La puissance هما القبايل. شكرا شكرا سوزو، الكلمة تاعك خلاصت باش نكونوا يعني في الصورة مع الاخرين، باش ما يقولكش حقرونا المراركه. الشيء عنده واحد الصور من ذاك يقتلني بالضحك يا معاينك. إيه. انا باش نوريكم. Peut-on rentrer au Maroc avec une simple carte d'identité? Regardez. Un passeport biométrique en cours de validité durant toute la durée de votre séjour est indispensable pour voyager au Maroc. فينا هي il est où la carte d'identité française? Allez, 15 septembre 2023, hein. C'est Alors, récent. Par rapport à la France, par rapport Juste 2 secondes, s'il te plaît. Je t'ai pas coupé, s'il te plaît. Ok. Merci. Merci, بنت بلادي. Alors, vous venez à chaque fois, كتطلعوا كتخرطوا, vous faites comme on tire. كتكذبوا quand vous respirez, vous mentez quand vous respirez. ها هو Google devant vous. Regarde, je vais relire. Un passeport biométrique en cours de validité durant toute la durée de votre séjour est indispensable pour voyager au Maroc. Aucun laissez-passer ne peut être délivré sur place aux personnes voyageant avec un passeport expiré. ها هو. علاش كتكذبوا؟ علاش كتكذبوا؟ واش كتسحابوا المغرب c'est une زريبه, vous rentrez comme vous voulez? Alors, dorénavant, Samir, d'ailleurs, si tu le fais pas, je vais plus monter avec toi. تطلع, tu parles, tu justifies. Pourquoi moi, Samir, je justifie? Regarde, je te montre des cartes, je te montre des livres, je te montre tout. Toute la bibliothèque, je te la mets à disposition. Je te mets des cartes. Je te mets. Pourquoi خويا العزيز? Pourquoi eux, ils font que parler, parler, parler pour rien dire? صح. Où est-ce qu'ils sont les justifications, خويا العزيز? وعلاش كاين الكتب في الجزائر؟ كاين باش يوري لك كتاب. خويا, tu parles, tu justifies, tu parles, tu donnes la preuve. ايش الكتب في الجزائر يا شاي؟ ما كاش. خلينا، شكرا شكرا شاي، على بالي واش راك حاب تدخل، ولكن اي شوف علا وعسى الملك المغربي ربما ولا هداه ربي يبعث لهم الكتب ولا فتحوا له الحدود، ولا ما فتحوش راه واش ندير لك انا؟ انتم اللي ما حبيتوش. Non, alors, si je peux terminer mes 3 minutes, ومن بعد غادي نهبط, parce que je suis fatiguée en fait de ces كراغلة الموسخين et les traîtres du Maroc aussi, j'en ai marre de vous. Alors, j'ai juste un truc à vous dire. Juste un truc à vous dire. الكراغلة والموسخين ديال تفو عليكم. Alors, quand vous parlez de la France, hein, le pays qui vous a tué مليون ونص شهيد. مليون ونص شهيد. وانتم ماكرون دخلتوا عندكم في Alger ودرتوا لي مح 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 وكتبوسوا اليد ديال ماكرون, OK, sans oublier le chanteur, hein, le chanteur, comment il s'appelle encore? نانو. Comment il s'appelle, le chanteur, là, hein? شيخ نانو. Attends. انا نقول لك شكون با. Bruel, Patrick Bruel. Patrick Bruel, voilà, merci. Patrick Bruel, que vous avez accueilli à bras ouverts, hein, le juif, hein, Patrick Bruel, le juif, hein, que vous avez accueilli à bras ouverts, وديروا ليه موح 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 وتجيو تهضروا علينا حنايا المغاربه، ها يا الموسخين يا المنافقين يا اللي ما عندكم لا دين لا مله، ها موح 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 Patrick Bruel, موح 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 Macron.